هذا غير فيديو توضيحي وتوعاوي هذوك الناس اللي كيجيو بالطوموبيل، المهم مراة ولا راجل ولا بنت، اش كيديروا؟ تيجيو فوق في جهة ديال التجمع السكن وتيجيو بداك الطوموبيل، ماشي عيطوا بفمهم ولا يكلاكسوني غير بشويه، واصلا ممنوع يكلاكسوني في التجمع السكن. تيجيو طوط. لا متضحك والله، لا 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 متضحك. ودابا المشكل ما كيفهموش، كاين اللي الناس مرض، كاين اللي اطفال صغار مرض، كاين اللي ناعس، شي ناس ناعسين، كاينين بزاف ديال هادشي هذا. تيجيو كيديروا طوط، كيكلاكسونيو على داك الشخص ولا الانسان اللي غادي يهبط لعندهم. ماشي هما دابا، هما هاد الانسان تحسبوا راسهم واعيين، هما مكلخين، هما اصلا مكلخين، فهمتوا؟ واصلا ممنوع يكلاكسونيو في التجمع السكن الطوموبيل في شي شارع ولا في شي درب ولا. وراه المشكل دابا شنو كيديروا؟ ماشي كيكلاكسونيو بشويه، كيكلاكسونيو بداك الجهد، طاط طاط يهديهم. ودابا هذا هو المشكل اللي بغيت نفهم انايا، هما عارفين القوانين ديال هذا الشيء، ممنوع يكلاكسونيو في التجمع السكن، وهذا الشيء قراوه وتيديروا اللي في راسهم. واش الزكاره ولا ها انا شوفوني ولا ما نعرف، ما فهمتش انا هذا الشيء هذا ديالهم وكيفاش كيتصرفوا في هذا المشكل ديالهم. ماشي كيلاكسونيو بشوية، تبقاو يكلاكسونيو بواحد الوحشية. وهذا الشيء اللي كنسمعوه حنا راه ماشي غير زعما، راه بزاف ديال الناس كيشوفوا هذا الشيء وبزاف ديال الناس تيسمعوا. تيجي شي حد كيكلاكسوني بداك الجهد، وكاين اللي ساكن في السفلي، ها اللي ناعس، ها اللي مريض، ها اللي، وهذا الشيء راه بزاف والله الا حشومه، بالله حشومه عليكم. خص بنادم يوعى ويعرف اش كاين، ماشي عاجبو راسو يبقاو يديروا داك الكلاكسون مجهد. الله يهديهم.